ما كان رسول الله. مسألة مهمة جدا في مسألة صفة الصلاة، وهي أن الإنسان من حسن التوفيق لله عز وجل للعبد أن يوفقه إلى أصح ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم في صفة الصلاة، ويهتدي الإنسان لذلك في كتابين، ما هما؟ البخاري ومسلم. نرجع إلى البخاري ومسلم، اعتني بها عناية في صفة الصلاة، اعتني بها غاية العناية، لأن بعض الناس قد يصحح أشياء يمكن الأئمة رحمه الله لا يصححونها. بعض الناس يقول لا بل إسنادها صحيح، يمكن يرد على الأئمة في هذا، فربما قال شيئا هذا في تصحيح، صحح شيئا ما صححه أحد، وربما ضعف شيئا ما ضعفه أحد قبله كذا. وربما هذا الإنسان فهم من حديث في صفة الصلاة شيئا أيضا ما فهمه أحد من الأئمة. ونعطيكم مثال واحد من ضمن عشرات الأمثلة التي نرى عليها طلبة العلم اليوم كنا تكلمنا فيها، مسألة وضع اليدين على الصدر. صحيح النبي صلى الله عليه وسلم، يعني إذا رأيت الصحابة رضي الله عنهم والتابعين وما تجدها في كتبهم ولا في آثارهم، وضع اليدين هكذا هنا. أما المشهور من المذهب عندنا عن الإمام أحمد 5 روايات في وضع اليدين. احنا سنشرح هذه القاعدة يعني لأنها محل فائدة، أو هذه المسألة لأن فيها فائدة كبيرة جدا لطالب العلم. المشهور من المذهب عندنا وضع اليدين تحت السرة وفاقا لأبي حنيفة، والرواية الثانية عن أحمد فوق السرة وفاقا للشافعي، والثالثة إرسال اليدين وفاقا لمالك. المسألة الرابعة، الرواية الرابعة عن أحمد كراهة وضع اليدين على الصدر. شوف الإمام أحمد هو خرج 3 الأحاديث التي في وضع اليدين على الصدر، حديث وائل بن حجر، وحديث هلب الطائي عن أبيه في المسند، وحديث طاووس مرسلا. كلها 3 خرجها الإمام أحمد رحمه الله، هي من روايته. ومع ذلك اللي خرجها هو واعتنى بها هو نفسه قال أكره وضع اليدين على الصدر. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرح العمدة، قال إن الإمام أحمد يرى أن وضع اليدين على الصدر هو فوق السرة، وهذا صحيح، لأن الصدر أنت عندك صحيح أن هذا اللي فوق السرة بطن ولا لا، لكن في جوانبه يبتدأ الصدر. ظاهر هذا؟ أنت وين صدرك؟ لو قلنا الصدر عند الأطباء وعند أهل اللغة أين هو؟ يبتدئ من هنا من الجنوب يا شيخ حتى يرتفع إلى المناكب. ظاهر هذا؟ فالإمام أحمد رحمه الله كره هذا، هل يضعون يديهم؟ حتى بعض الناس رأيناهم يضعون هذا. فإذا تطلبت هذا وضع اليدين بهذه الصورة ما لقيت أحد من السلف، لا الصحابة ولا التابعين ولا غيرهم. شوف كيف المصنف البخاري ومسلم ما خرجوا حديثا في أن وضع اليدين يكون على الصدر. ما تلاحظون هذا؟ مع أن الصحابة رضي الله عنهم، النبي صلى الله عليه وسلم، أنا أسألكم كم صلى من صلاة؟ 5 10 20 آلاف ولا لا؟ لم ينقل أحد منهم صفة الوضع بهذه الصورة. والصحابة رضي الله عنهم لما سكتوا عن ذلك، الذين نقلوا اضطراب لحيته عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح بدقة وأشياء، ما نقلوا وضع اليدين مع أنهم يشوفونه يا شيخ، ففهموا أن النبي صلى الله عليه وسلم يوسع في هذا. هذا هو معنى كلام الترمذي رحمه الله لما قال باب وضع اليدين تحت السرة في السنن. قال حكى عن عامة السلف، حكى عن السلف إجماعا يا شيخ، عن السلف أنهم كانوا يخيرون، يرون الأمر في ذلك واسعا كما قال. فإذا جاء إنسان وقال لا وضع اليدين تحت السرة بدعة، ولا قال أن هذا غير صحيح ليس هو السنة، والسنة وضع اليدين على الصدر، صار كلامه يعني تريدنا أن نفهم كلام هذا ولا يعني في رأيها ولا الإمام أحمد والشافعي ومالك وأبو حنيفة؟ لذلك أنا أقول أنت انظر إلى نفسك، شوف لا في الثبوت ولا في المعنى، في معنى وضع اليدين على الصدر، شوف كيف فهموه رحمهم الله. فلأجل ذلك أنا أقول الإنسان ينتبه يعني في مثل هذه المسائل دائما، فهم السلف أحسن لك يا شيخ، ولا تقل في مسألة ليس لك فيها إمام.
دور ما تلقى يا شيخ، الأئمة الأربعة كلهم ما في ولا أحد منهم قال هذا. وأئمة الحديث رحمهم الله أيضا، يعني لو شفت البخاري، شفت مسلم، في أبي داود، كلهم تبويباتهم يا شيخ إما يذكرون تحت السرة وإما يذكرون فوقها. وسئل الإمام أحمد قيل له يا عبد الله فأين يضع المصلي يديه؟ قال تحت السرة. قيل له لماذا؟ قال لأن الآثار في ذلك أكثر. لاحظتم؟ شوف الكلمة، لأن الآثار في ذلك أكثر. وقالها إسحاق بن راهويه كما نقله إسحاق الكوسج عن الإمامين في مسائله، عن الإمام أحمد وإسحاق بن راهويه في مسائله. شوف هذا، اعتبر بهذا الشيء الذي يتكرر عليك في اليوم كم مرة يا شيخ؟ أقل شيء 17 مرة، والنبي صلى الله عليه وسلم أقل مرة يعني أقل ما يرى 17 مرة، غير التنفل عليه الصلاة والسلام الذي كان يصلي صلاة الليل مثنى مثنى، سواء 11 أو 13، والنوافل والمطلقة والنوافل الرواتب، شيء يا شيخ شيء. فلذلك دائما حتى طالب العلم ما يتعجل في مثل بعض المسائل ويروح يقول لا ويعاند الناس. أنا ذكرت هذه المسألة لأنها تتكرر كثيرا في يومك وليلتك، وشوف كيف فهم بعض الناس لها، وشوف فهم السلف لها كيف، واعتبر بما فوقها من المسائل، مسائل الوجوب، مسائل التحريم، مسائل الكراهة، ومسائل هذه أشياء كثيرة. هذا دينك عاد، وهذا تاريخك أن تملأه بما شئت.